طفيتش. ايوا صافي. نوجدو الشيء الاخر عاود ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. وتبارك الله على العزاز الغاليين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، في صحيحه جديدة وفيديو جديد ونهار جديد معكم العزاز ديالنا. ايوا لا يخطيكم علينا. ايوا غادي تشوفونا هاد الايام الاولى غادي كنفشلوا. نطلبوا من ربي الله يكملوا على خير ان شاء الله، وبالصحه والهنا وطول العمر لينا وليكم وللجميع يا ربي. وكما كتشوفوا اخوتي راه حنا كنوجدوا الفطير اليوم، غتفطر معايا الوالده. مرحبا بها ومرحبا بكاع اللي جا عندنا اخوتي العزاز. ايوا كتشوفوا هنايا راني درت الباربه وبطاطا قريبه طيب، غنطفي عليها دابا ان شاء الله حيت صفرات الباربه شوية وعاد درت بطاطا. ايوا هنا كنوجدوا شوية ديال المفور، الحريره هي كطيب. ايوا الشيء الاخر هو الجهة الاخرى ان شاء الله، انا غادي نمشي نشارك معكم ان شاء الله كل حاجة ان شاء الله. هنا خوتي راه درت الروز والزيتون مقطع، ودرت واحد الحبة ديال الخيزو، ودرت بطاطا باش خيزو يعطي يبدل اللون ديال البطاطا والروز بويض. هذا الدجاج. وهذا خوتي الدجاج هنايا، هانتوما خوتي. ايوا ان شاء الله دابا غادي نشرب كلشي وغادي نشاركو معكم اي حاجة العزاز ديالنا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. شوفوا مع الطاق. تبارك الله على لاله بديعه ديالك. مرحبا. حتى هي مسكينه جات عاد صلاة العصر مسكينه اخوتي العزاز. السلام عليكم اخوتي العزاز، كي درتوا وليداتي وبنياتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ وعواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد، تصوموا بالصحة والعافية وطولة العمر ان شاء الله، انتم ووليداتكم والعائلة وكل ما عزيز عليكم داخل إن شاء الوطن الله يا وخارج الوطن يا ربي. واليوم انا جيت عند لاله بديعه ديالي. لالاك بنت النبي مرحبا. المشاهدين راه كيسولوا واش ما غاديش. درت معاهم قلت لهم نهار فطرت عند مونيا ونهار عند حياة، واليوم نفطر عند بديعه، غدا فطر ان شاء الله عند حميد، الاثنين فطر عند ساونتي. لا والله الله ان شاء الله بحول الله. الله يديك على خير اخالتي فاطمة. تخلي علينا القلب. ياكي عاوتاني نمشيو نشوفوا هذيك الناس شوية عاوتاني ونجيو ان شاء الله يا ربي، ونبغيوكم تكونوا على خير وبخير العزاز الغاليين، وتبارك الله عليكم كنموتوا عليكم. نحن حمونيا هيا اليوم كتصور معايا، البارح كتقولوا في الفيديو سعداتي شكون بحالي ويصور، انا نحن حمونيا. حنشيها حنشيها. لا لا قصيها لا لا الحمد لله، الله يجعل خاوتنا وخاوت كل واحد يا ربي. كنبغيو نضحكوا كنبغيو نديروا معكم الروتين وصافي اخوتي. هادشي ما كاين، هادشي ما كاين. دورتي الحريره ولا باقا؟ درت لها مطيشه ودرت حي، دابا خص غير طبق مطيشه باش اذا كان نزيدها. راه باقا تزيدي مطيشه. لا مازال هنايا الاخرى، وهاد الزويته امي اللي كندرت فوق مطيشه باش ما تخسرش نكبها فيها ماشي مشكل. ايوا صافي دابا نشرمل هاد الشيء، نديرو الصوجه يا السي فؤاد ان شاء الله بحول الله. قري لي. درتيها البارح؟ الطحين درتو امي. درتيه؟ ضربه ديال؟ درتي البارح؟ شنو هي الصوجه؟ لا لا درتها في المعمر اللي صايبت. ما درت ندير غير معلقه. ايوا خالتي فاطمة مرحبا بك والف مرحبا. ونهار كبير هذا اختي مونيا، نهار كبير هذا خالتي فاطمة فطره عند نسيبه. شوفوا الحمد لله اللي الوالدة ولات على خير وبخير. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله، هذاك هو الفضل من عند الله، بالدعوات ديال خوتنا المشاهدين وفضل الله راه ولات لاباس اخوتي دابا ان شاء الله. والله يشافي كل واحد ويشافي ربي كل واحد اخوتي العزاز. كل ما كيتالم الله يشافيه. امين في هذه العواشر الكبيرة عند الله. وتبارك الله على خوتي المشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وبصحه جديدة ان شاء الله خوتي المشاهدين. نتوما الاهل ديالكم والعائلة ديالكم اخوتي العزاز، ونهار يخطيكم علينا يا ربي. وفيديو جديد كما تنقولوا، نهار جديد مع خالتي فاطمة واختكم بديعه اخوتي. رجعت خالتي فاطمة اليوم فطرات معنا ان شاء الله بحول الله، ونهار كبير هذا ومرحبا بها في اي وقت. الله يسهل عليك اولدي، الله يرحم الوالدين. شنو ديري في هذيك مطيشه؟ زيديها زيديها تما، داكشي اللي بغيت نقول لك. زيديها الا ما كانش نجبد الطاسه، راه كاينه الطاسه. باقا شفتها باقا بيضة، لحقاش مطيشه مازال لتحت دابا تطبخ، الا ما كانش نجبدو في الطاسه. دابا خالتي فاطمة باش تعرفي علاش بديعه تبغي دير لنا الحريره ديال العرازات. الحريره اللي صايبت لك انا اول البارح كي جات بلا كذوب. دابا خالتي فاطمة طباخه تبارك الله. انا كتعجبني الحريره حمراء، انت فهمتي. اقول ياك هادي غير يومين باش درنا سيدنا رمضان ودرت الحريره هي تسالات ياك كوكوط. الله العظيم. ها هو ربيعنا الكرافس الصحة والراحة لاله بلاتي. الصبر هو التالي كنديرو ليها ان شاء الله. والله الا نفعني هذاك الربيع اللي جبت من عندك. عرفتي البارح مونيا شرات و50 ريال. شتا 140 140 واش جوج عريشات. شتا الربطه ما داتش هي، ما عطيتيهاش. هي عطيتها الكزبور والمعدنوس، ومنين جات غسلاتو بقى في البانيو تمايا حتى خنن لها. هاي النارية اللي جبت من عندك. ايوا هاي. صدقات هكا. هكا. دابا غير عطريها وكوليها. دابا خصها غير تخضر بها، ماشي تعطرها، خصها تخضر تخضر بها. بها. دابا كون شي طاجين نعم سيدي ديال اللحيمه. ها صايبت هذيك وهذه وهذه. ايوا تبارك الله خويتي. ياك بعدا عرفت نصايبها كيما قلتي لي، تبع الطريقه. لا لا، زوينه، تبارك الله عليك، ما شاء الله. غنبقاو نسرقوا الحرفة. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. قولي لها خالتي فاطمة خصها هي شي كيلو اللحم دابا هادي. صافي. ان شاء الله يسهل الله، ان شاء الله هذا الشيء ما يا كاين. كيلو يا نص كيلو يا ربعه. يمشي. إن شاء الله. نهار اللي جبناها من درناها لا غد واقيلا فطرنا بها. فطرنا بها، طيابه تبارك الله. والله الا درتها غير مع الدجاج جات غزاله، تبارك الله، والله الا جات غزاله. تبارك الله زبده. ايوا هذيك النهار كلات منيا، كلات حياة، ايوا كلا حامد، وانتيا؟ انا عارفه امي ما تخلينيش واخا. ضروري انا ما صيفط لاحقها. واخا غير بديت هكا ما تخلينيش. وزيدي اختي شي معلقه المطيب. ها مرحبا. دابا انت خالتي فاطمة غير شوفي وتفرجي. دابا انا الناس راه صايبوا الغرقه يا اختي. دابا يا اختي، دابا انا ندير لها الوقفه. هنا العزاز خلاص اخوتي، درنا الدجاج، الصدر ديال الدجاج والبصله والفلفله والزيتون والفرماج والكاشير، المهم. شوية شويه. وكي جاتك خالتي فاطمة ديك الورقه؟ ها؟ هكا تبارك الله حادقه. ماريو. هذه يا اختي حادقه. ها انت ورقة ولا ماشي ورقه؟ ها انتم العزاز. ورقه. ها انتم. والله الا ورقة ومورقه، بدي ورقة ومورقه. ورقة ومورقه. خطيبتي خطيبتي. غادي نقص هذه خفتها ترفس، مرة ما كاين ما احسن من اليد. ايوا راه كلشي كنخدمو بيدينا، حتى حاجة ما كنخدموها بها. دابا مازال حايره شنو غندير، واش ندير السيجار؟ دير السيجار وغني راسك. قلت راه نوض نديرها في الطلة، واش تصدق ولا ما تصدقش؟ الساعة داك الطيفال ما شاء الله غزال. هذا السي فؤاد، هانت اليوم تاكل السيجار مقرمش. ان شاء الله. مقرمشة. بعولي وباش يجي مقرمشه بديعه. جاتني كبيره. بديعه. اه. باش يجي مقرمش زعما. الورقة خصها تكون رقيقه. ما بغيتش نجرح الزليجه زعما. غتقطعيها الورقة يا لاله، غتقطعيها. غندير وحده وصافي. ديري وحده، حيت اصلا ما غادي تجمع لكش، دابا غتخرج تفرط. انت كيفاش عقل. بصح كون خليتي وحده كاملة احسن. غنولي نعاودها في هادي وصافي، صافي نخلي وحده. قصديره كبيرة خوتي، بقات ليا نص خاوي، ايوا وليت قلبتهم، بقات القصديره هكا الصغيرة زاحمتهم. حتى هكا جاو مزيانين احسن، بس عامرة. قال لك تعلم اليتيم، تعلم الحجامة فراس اليتامى. كنتعلم اخوتي كل نهار كنديرو شوية. صراحة ما كاينش بحال الورقة ديال اللي كتباع في الزنقة، تكون عندهم داك ديالها المقله ديالها زوينة. هما اللي اخوتي غير dépannage وصافي الورقة. دابا باش تدهني بديعه؟ هذا هنايا كيبقى لي واحد الابيض ديال البيض. نعم، باش يجي يبقى تسمع ديك قرش. إيه، باش يعطيو اللون وصافي. قرش بعد تضحكي على ديك قرش قرش. قريطش. شو قال لك هادي صايباتها لاله حفصة. ايوا مزيان مسكين ما تصعبش. كاع. المهم جات السوبيرات جبدات. بالصحة والراحة يا لاله، تشربوا فيها في الصحيحة والهنا وطول العمر. يا ربي. امين يا ربي، والله يخلف عليها مسكينه، والله يعطيها من وصف خاطرها يا ربي، فرح النهار. آمين يا ربي العالمين، الله الله يفرح. يرزقها الذرية الصالحة يا ربي. آمين يا ربي، الله يفرح. صافي بارك الله، ديري غير قياس باش نشربوا دابا صافي. تديها خاوية. المغرف ديالها كاينه. تيرا تقريبا تتهز كوكو تا خالتي فاطمة نيشان. لا. تيشد شي حاجة. حيت ها انت تبارك الله. فين هي المغرفه ديالها؟ انا نجبدها لك. لا. هذا الشلاضه، الباربه، بطاطا وشوية المعدنوس، البيض، التمر، المهم اللي قسم الله. ان شاء الله بحول الله اتاي. لاله صفاء ما تنوضيش تعاونيني؟ لا سفر مع خالتي فاطمة تتعاود هي وياه. انا بنتي جالسة حدايا. انا لا صفاء ما تنوضيش تعاونيني؟ جالسة حدا امي. سلام خوتي العزاز، كي دايرين؟ نسليكم في الاحوال، فيديو جديد ونهار جديد معاكم. ان شاء الله بحال ما عندهاش الصوت خالتي فاطمة كاع ما تبغيش ابدا تتهضر غير بشوية. وخلاص اخوتي، المويها، الباكيط، الخبز اللي قسم الله، العصير حنا طحناتو بالدار، فؤاد جاب هذا، مي جاب الحليب، المهم كل وشنو جاب. الحمد لله، اللهم لك الحمد. خوتي الله العزاز. يقوي الخير، الله يقوي. هادشي ما كاين، هادشي ما كاين خالتي فاطمة. الله يقوي الخير. هاد الشهر المبارك مسعود كيجيب خير وكيجيب رزقو تبارك الله. الله يجعل سيدي ربي يقوي علينا الخير ديال سيدي ربي العزيز. كل واحد خالتي فاطمة خيرو في دارو. كل خير وفي دارو. غير حنا خوتي العزاز كما تتشوفوا. لا، قلت لك زعما تا هاد الشهر المبارك مسعود كيجي تبارك الله بخير وكيجيب رزقو. الحمد لله. شحال من الحمد حاجة لله. ما كتكونش غتوجدها وكتوجد تبارك الله من عند الله. غير بغيت نقول لك خالتي فاطمة حنا غير الحمد لله اي حاجة تنبغيو نشاركوها مع خوتنا المشاهدين. اما خوتي كما تتقولوا. دابا بحال هكا المعمر. ايوا داكشي اللي قلت له، داكشي اللي قلت له. الله اكبر كبيرة يا رب. كديريه في الايام العادية الزيت. صافي. ايوا لا اله الا الله. وهانت. لا تبارك الله. عرفتي شنو نسيت؟ نسيت ما قربتش الحامض نصير. وكاين. كاين نسيت. ايوا كل نهار ورزقو، كل نهار وفطورو اخوتي العزاز. هذا ما كاين. ودابا ان شاء الله راه كيصلي، واللي كيصلي راه كيصلي، يجيو هما عاود ونمشي انا نصلي المغرب ان شاء الله ديالنا. ان شاء الله بحول ان الله. شاء الله يا ربي، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال اخوتي. صافا ما غتصوميش انتي؟ عرفتي صافا شحال هادي ما بقاش تبان في الكاميرا ولا تتحشم؟ هادي شحال كانت مطلوقه، هادي شحال. مالها ولات ما مالك يا صافا؟ قولي مالك يا بابا. والو. ها وانت تحشمي؟ شوف الوجه كي داير حمر بالبشكريطه. راه هضرت مع باك، قال لك ان شاء الله نهار الاثنين الا سخر الله غادي يجي. قال لي فين هي صافا؟ قلت له راه زات البيكالا مشات. قال لي مزيان خليها. توحشتيه؟ ها غنجبدو لها تنوض تبكي، الله ما نجبدوهاش. لا لا. داك النهار اللي كان غادي كتقول له ما نهضرش معاك، انت غتمشي وتخليني ما نهضرش معاك. كنت تقولي راه صافا. دابا نسولو، انا نصوني نسولو. يلا خوتي العزاز، الفيديو ديالنا هو هذا ان شاء الله، واللي قسم الله هو هذا، واللي كيصلي الله يتقبل منه، ونوضوا حتى حنا ان شاء الله نصليو صلاتنا وداك الساعة ان شاء الله بحول نكملوا معكم ان شاء الله خوتي العزاز. وهذا ما كان، الله يتقبل منا ومنكم اخوتي صالح الاعمال يا ربي. غير شوية القراش ال petit pain، المهم شوية شوية من الحاجة الشباكيه والزميته اللي مازالين ناقصين الطبلة ان شاء الله عاد نصايبها انا والوالدة. دابا راه جات خالتي فاطمة دابا باش تساكد ان شاء الله. جات باش تصايبها معايا والشباكيه خلاص داك الساعة ان شاء الله نشريوها وصافي. ان شاء الله بحول بحول اخوتي نشركوا ان شاء الله.